بالعقل، الطوموبيل جديدة ياك؟ هي هكذا تمونطا الروضة، علاش؟ بالعقل، راني بالعقل. هيا صح. باينة déjà. Allô، oui توحة، c'est bon، c'est bon، جا خدام دوكا يخدمها لي ونجي. كيفاش؟ جا الخدام. او لا، هنا الخدام. Normal تاع عارفين. بالعقل بالعقل على الطوموبيل، انا قلت لك جديده. خدام بالعقل على الطوموبيل، بالعقل عليكم هذا. يا شوفي شوفي، خليني مع الخدام بعد ساهل. ايه خلاص، صح صح. كيفاش هذه الخدام؟ معليش، normal normal. شنو normal؟ الخدام نعاونك في معليش. نعاونك في نخلصك. سبيل الله. نخلصك، ورا المشكل وش فيها؟ لا لا لا، قلت خدام. انا حبسني نعاونك، تقولي لي نخلصك ماذا؟ معليش، كي وش فيها؟ لا والو. ما عندي ما ندير بدراهمك. معليش خلاص، تكملها لي يا اخي، تكمل الروضه. باقي لاني نخدم عندك. معليش يكملها في اول. كيفاش هذه معليش؟ تخدمها ولا ما تخدمش؟ تقدر تخدمها لي؟ الله مليح. راح دير فيا مزية يا اخي، كملها. او. تحب نخلصك، ماشي مشكل. الله bien هذه. ما كاين والو. ايه، واش كاين ثاني في هنا؟ ما كاين والو، تقدر تكمل لي الروضه. عرفتي كيفاش تهضري؟ نكمل لك الروضه. الخدام اللي جبتيه. معليش، ما تقلقش، كملنا. كيفاش الرجال هنا يديروا الروضة تحبسيني انايا و... معليش خويا، normal، فيها والو. شحال قال الدراهم؟ شحال؟ خلصي خليه يروح. Normal، دوك. خلصي خليه يروح. معليش، ما تقلقش. الله مليحة هذه، اخرج خدم لها يا اخي. انت يا راجل علاش تتخبى؟ قولوا انا ما نخدمش انا، قولوا. PDG، PDG ما يقدر يدير والو. PDG خلعتنا واقيلا. تخدم لي الروضة يا اخي. PDG normalement بال chauffeur. معليش. خليها، عارفين كيفاش تهضري، نعاونك. إيه خلاص معليش، عاود. Déjà الرجال هنا نعاونك. معليش. هاي PDG خرج تخدمها. واش دخلك فيه هو يا اخي؟ انا اللي حبستك ماشي هو. واش يهضرك انت ثاني؟ ترباو شوية. كيفاش واش ترباو بيكم شوية؟ هكا بصح؟ تخدمها ولا لا؟ لا، اعطيني خلص، اعطيني. هاكي خلصي خلصي، قولي له. خلعتنا واقيلا بدراهمك، روضة روضة تخلص انا. قولي له روح. هاك هاك. الله يهديك، شدي شدي دراهمك، شدي دراهمك. تكملها ما تكملهاش، هاك شد، ما ديرش فيا شدي مزية. دراهمك. ما ديرش فيا مزية. شدي دراهمك، قال له شدي دراهمك، حشوا على عرضكم، نحبسوا نعاونوكم ديروا لنا هكا. هاك. ها مروح ما هاك واحد. هاك هاك. هاك. آه يا أخي آه، ما هي إلا الكاميرا المخفية، لكن مستقبلا عس روحك. نقول لكم صحة فطوركم وجدوا حسن سيدنا. هكذا حبيبي، يعطيك الصحة. تصور انك تمشي في الطريق تلقى امرأة en panne، الروضة تاعها مكريمية، واش راح ندير؟ بالطبع رايح تعاونها، لكن تجي باش دير الخير واش راح يصرالك؟ هيا شوف وصل للسيد هذا. تعاش ما على باليش، ما نعرف لهاش، sais pas واش قاسني ولا ما على باليش، سخانه ماشي سخانه. ما تدخلش زعما مسمار، البلاصة بزاف فيها مسامر. راه ما على بالي خويا باك. هادو ما كسرها لي. نحيتيهم، جديدة. ما طوموبيله نحيت هادوك، ما على باليش مخلطه. يا لا جديده، دوك نبدلوها. بالك نعاونك. تكسر لي ونروح أنا. الروضة ولا تكسر لك الروضة؟ آه. هادوك جيت نعاونك ولا دوك تكسر لك الروضة؟ معليش خويا. إيه غير بلا شو راح. انا ما حبيتش نوسخ روحي parce que عندي rendez-vous. توسخي روحك؟ يعني لابس خير منك، انا بيض وما ما هدرتش، ça commence bien. نوسخ شوية هنايا، معليش خويا، تعيش وسيلة طوموبيل صحيت، تعيش انا وراسك. تحب نخلصك؟ بدينا دوك هضره زايدة. شو راني قلت لك؟ جيت نعاونك ولا جيت تخلصيني؟ كيما تحب. باش نعاونك لوجه الله. صح، ازرب برك شوية parce que عندي rendez-vous très important. زعما اكثر من الروضة؟ قال دوك نريكليوها. الله يعيشك ما ديريناش la pression. تعرف شوية؟ شوية، انا نتعلمو moi. بالك الطوموبيل. ان شاء الله ما يصير والو. كسرها لي خويا راني صح. او. Déjà الخلاص تاعها ماشي مكمول. اختي على بالك بديتي تعوشيني، سخانه، حبست لك كنت نهضر في التليفون. انا تاني سخانه. Très important الهضرة ديالك. انا عندي rendez-vous. شغل. شغل Vraiment. عندي rendez-vous، انت قالك الدور برك. سامحيني يا اختي، واش داني نحبس؟ خويا باقي راك غير تيري، ما تعرفش، باين بلي ما تعرفش. شوفي اختي، رحم باباك اسكت عليا، هادشي راجل كان معاك. لا لا، على شكون بالك هذا؟ انا معاك. ايه فهميني، يعبك هو PDG و... و PDG ما قدرتش توسخ روحك خو. هيا واش بيك خويا؟ ما لا لا، تسمعي. ايه خلاص، ما كاين والو. جبت الخدام؟ ايه جبته، واه ايه، ما كاين والو، خلاص خويا. انا واه اختي. كيفاش؟ هاي ما خويا؟ كملكش. انا راسك خويا، تحب نعطيك دراهم؟ عندك دراهم تشري لك، ما خصكش، اعطيني. كيفاش؟ يا خويا ما تعيطش. ما نقدرش نكمل، سمحي لي اختي. خويا انا وراسك. نروح، انا ما نقدرش. انا وراسك، تعيش تعيش خويا، نخلصك، نعطيك دراهم، نعطيك دراهم خويا، ان شاء الله ربي يعطيك ما تتمنى. كيفاش نخدم عمو؟ علاش راك تقلق فيه؟ دوك يدور عليا. ما نقدرش، سمحي لي، ما نقدرش. خويا نعطيك دراهم، نخلصك يا اخي بالدراهم. هاتي هاتي. ها خرج. آه يا أخي آه، ما هي إلا الكاميرا المخفية، لكن مستقبلا عس روحك. الخير ونسى، واش راك اليوم حبيبي؟ لا، راك جالس في الحومه، قالت لي عاونيك، كيف طحت مع جدو حسن، ولازم جدو حسن يشدكم، ما راهيش راح تجوز بخير. عس روحك، لازم maximum، وصحة رمضانكم.